السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هعمل معاكم النهاردة إن شاء الله مكرونة نجرسكو. حطيت معلقة سمنة وشوية زيت على النار، ولما سخنوا نزلت بالفيليه مقطعاه شرايح وهشوحه مع هنا كان يتشوح خلاص ولونه اتغير. احط له بقى التوابل هي معلقه نص معلقه صغيره فلفل اسود وبهارات وكزبره وبابريكا ومعلقه صغيره ملح، وهشوح التوابل مع الفراخ. بعد كده جبت معلقه صغيره توم مفروم واحطها مع الفراخ، طبعا بتديها طعم وريحه جميله قوي. بعدين شوحت التومة مع الفراخ وحطيت لها بصلة كبيرة مقطعاها لنا شرايح، واشوح البصلة مع الفراخ. وده فلفل الوان برضو مقطعاه شرايح، برضو هشوحه مع الفراخ. ودي تبقى الحشوة بتاعت المكرونة، تبقى عبارة عن فيليه وبصل وتوم وفلفل الوان والتوابل. انا غطيتها بقى وطيت عليها وسبته ياخد غلوة كده مع بعض، تشويحة كلهم مع بعض عشان ياخدوا طعم واحد. اهي هنا كانت خلاص خلصت وهقفل عليها. دي الحشوة. هنعمل بقى بشاميل للخلاط. ده كيلو لبن حطيته، وهحط معاه 3 معالق كبار دقيق. طبعا البشاميل بتاع النجرسكو بيبقى اخف شوية من البشاميل المكرونة البشاميل. وحطيت له 2 مرقة دجاج، والمادة الدهنية بتحطيها في الحل، ما بتحطهاش في الخلاط. وبعدين ضربناه مع بعضه كله. وانا بقى هعمل 2 كيلو لبن عشان انا هعمل صينيتين. بعد ما عملت ال2 كيلو لبن حطيتهم في الحلة كلهم. انا ما حطيتش مادة دهنية، عايزة بقى تحطي مادة دهنية في المرحلة دي. عايزة زبدة حطي، عايزة سمنة حطي، عايزة زيت حطي، اللي انت عايزاه وبأي مقدار، ملوش مقدار معين. حطي معلقة، حطي 2 اللي تحبيه حطي. هنا كان خلاص غليت والتقل بتاعها تقل، وبيبقى بقى خفيف بالطريقة اللي انت شفتيها دي. هنا بقى انا خلاص هوضب الصواني، عملت الحشوة، عملت البشاميل، سلقت المكرونة. جبت الحلة اللي انا عملت فيها البشاميل وسبت فيها شوية، ودلقت الباقي في اللبانة. طبعا هنا كان انا حطيت كيلو المكرونة كله، فطبعا ما كانتش هينفع، فنقصت بقى. قلت اعمل صينية صينية. خدت نص المكرونة ونص الحشو، وكان الحلة فيها بشاميل. قلبت كله مع بعض. ولو عايزة تحطي زيتون مخلي حطي برضو، بينفع يعني، بس انا ما كانش عندي، بيدي طعم جميل كمان. وهنا دي اول صينية، وانا عملت تاني صينية اهي. وهبدأ بقى احط البشاميل اللي فوق الوش. هساوي بقى البشاميل. بعد كده اكون جايبة جبنة رومي مقطعاها مبشورة يعني، وارشها فوق وش الصينية. جبنة رومي، جبنة التانية دي اللي هي بتاع البيتزا، البتموت دي، موتزاريلا، شيدر، اي حاجة مبشورة حطيها تنفع. بس انا عن نفسي انا بحب قوي طعم وريحة الجبنة الرومي، بتبقى احلى. هنا خلاص بقى انا كنت حضرت الصينيتين اهم كده جاهزين على دخول الفرن. الفرن هفتحه اسخنه 10 دقايق، وافتحه من فوق ومن تحت، يعني من الشواية ومن تحت، على درجة حرارة متوسطة. في الرف اللي في النص تاخد بقى وش وتقدميها. انا قدمت معاها فليه وشيبسي وترشي. ممكن تعملي سلطة او براحتك بقى، تحطي اللي انت عايزة تقدميه. وبألف هنا وشفا.